وعاطي الريحه، راهي لا حوته واحدة تخنز الشواري. للاسف الشديد علتنا فينا. انا تكلمت عن موضوع، تقوم تهاجمني انت، تقوم دير لي انت بطل، تقوم تستخدمني انا انت ككرت، تستغلني انت. دائما كتبغي تحاول انك تبين للناس ان العيون شينه، وان العيون فيها القهر، وان العيون فيها ما نعرفاش. وعن المغرب، بالنسبة لك المغرب كاع كامل بالنسبة لك جهنم وبئس المصير. كتبغي وتبغي تسلط الضوء تبينه على انه جهنم. انت انسان لست عادلا، انت انسان كذاب. كتقبض من الكاس للجهة الخاويه وكتبينها، ما كتبينش الجهة العامره، وما كتخدمش مصالح الناس اللي عايشين في العيون، ما كتخدمش مصالح الناس اللي انت كتعتبر انهم ولاد عمك، ولاد ديرتك، قالوا الخليجيين. ما كتعتبرش انت داكشي، انت كتاذي الناس، انت مؤذي. اذيتنا، دمرتنا، خليتنا. انا بعد شخصيا كنحاول اني ننصح الناس، يا الناس، يا الشباب، اوفاو من الناس اللي كيحرضوكم سياسيا. راه كيعدلوكم تنويم مغناطيسي وكيوجدوكم المسائل، هما اللي كيشتغلوا بها وكيقبضوا منها الفضل. نتوما راه ما تقبضوا والو، نتوما راه غير غادي تشردوا، راه غادي تتشرد. في بلاصة ما يقول لك سير خدم، في بلاصة ما يقول لكم سيروا ديروا ال fascicule ديالكم وخدموا، ولا دير ديبلوم ديال الترياس وسير خدم، ولا دير ديبلوم ديال الخليفة وسير خدم، ولا دير ولا دير ولا دير. هذا الشيء ما كيقولوا لك، كيقول لك سير عدل الاشياء الارهابية. انت راضي اللي كتنصح الناس لا بالارهاب والشيشين والديكات والمشاكل، كتنصح تحد بشي نافع، كتنصحت المعايل قلت لهم اشتغلوا، كتنصحت الناس قلت لهم حاولوا على انكم راهي جاتكم استفاده من البلد الفلاني، حاولوا انكم تستغلوها. No، كتستغلوا الصحراويين هون والهيه، تقولوا عنكم ليه تعدلوا قاعة مغطاة لهيه وتقبضوا مليون يورو ديروها في جيوبكم، ولا مليونين يورو من عند الدول الافريقية. هون كذلك توقع الكوارث الكبرى. كتستغلوا الناس، تستغلوا الشباب، تآذوا البشر، تحاولوا ما كتطف حياتك في حياتك. عدلت حلقة ونصحت الصحراويين عنهم يخدموا في تكزارت، ولا يخدموا في الخضرة، ولا يخدموا في الأسواق، ولا يشتغلوا في البحر، ولا يشتغلوا في الشركات اللي يعدلوهم باش يشتغلوا فيهم، يقعدوا بهم مسائلهم اللي باغيين. ما قد نصحت الشباب اي شي حاجة نافعة او صالحه لهم، كتنصحهم بالعنصريه، بالديقات، كتشجعهم على الحباسات، تشجعهم على المشاكل الكبيرة، وما كتسلطش للاسف الضوء على الاشياء الحساسة اللي واقعه في مجتمعنا. No، انت كتقبض الاشياء اللي باغي انت تقبض، كتهاجم بها مسؤولين في العيون، كتعبر لهم ال tension، هما والله ما دروا عنك، ما هم عالمين بوجودك في الحياة، وكتخدم مصالح ثانية. انت انسان تقتات على الام ومشاكل الناس الاجتماعية الصحراوية. هذه هي المشكلة دي، هذا هو مشكلكم، مشكلنا احنا الصحراويين. مشكلنا نصنا مشى ونصنا باقي هون يعاني بسبة نوع الراضي الليلي من البشر اللي كيقبض الناس وكينومهم مغناطيسيا وكيعيشهم في واحد النوع من الجهل والوهم والويل، ويخليهم مطموسين ويدخلهم الكآبة ويحسسهم أنهم مقهورين ومغلوب على أمرهم، ويقول لهم انتظروا إن هنالك حل. هو اللي يجي حل الصحراء يرضي جميع الأطراف، وانت اللي تحشم، اللي تبقى فم على طول حشمان، واللي تموت حشمان. علاش؟ لانك ما كتبغي الخير للناس. ما قد في حياتك شفتك انا روبي شجعت، ماني قد نحسب لك كم من شاب شجعته باش يشتغل في البحر على الساحل الجنوبي كامل، كم من طفل شجعته انا باش يشتغل. انت شجعت الناس على اش؟ السياسة الا جيت نتكلم معاك فيها اللي هي نحشمك ونسكتك ونخليك تبكي. علاش؟ لاني نعرف عن السياسة هي عبارة عن اش؟ سياسة كاملة هي عبارة عن رجل بحالك انت كيتكلم عن مطالب ناس ما عندهم شيء. هذا هو السياسي، يتكلم عن مطالب ناس ويواسي عنه كيبغي الناس، ويواسي عنه متعاطف مع الناس، ويعدل دعاية لنفسه، ويعدل يدين يعدل لهم صوره كئيبة منهاره مدمرة، ويمشي هو يمص داكشي اللي يقبض يديرو في كرشو ويقول next، هل هنالك من مزيد؟ نتوما. ياسر شفتهم يعدلوها، يقتاتون من دم الابرياء ومن دم الناس الضعفاء، يآذوهم. okay، تكلمت عن ذاك الموضوع ديال هدم المباني العشوائيه. علاش ما قلت لهم عطوهم ديار؟ علاش تميت كتكلم سياسيا وتواسي عنهم نطردوا لهم، وهو البناء العشوائي نهدم من طنجه الى هذاك البلاصة اللي نهدموا فيها في بوجدور ولا دون بوجدور؟ ناس عندهم فيلات نهدموا لهم، المقابر هدموهم، ياسر من المسائل هدموهم. باغيين يعدلوا اعاده الدوله. okay، اطلب، قول لهم يا الناس ارجوكم لو سمحتم اعطوا لذو الناس ديار. يا المواطنين، يا لعات الدولة ما عطاتهم ديار، يا المواطنين اتحدوا واجتمعوا وعاونوهم. استغل شعبيتك في معاونة هاوك الفقراء اللي صورتوا ومشيت عنهم ودرت عين ميكا، مشيت لهم الفضة باش يكروا الديار. كاع منين الاصلاح يبدا من عندك كاع. انت لا تم تطلب الناس، عندك الاصلاح من عندك. دير الخير ما تعرف يرجع لك في يوم من الايام. دير الخير انت. انا كاع منين نبغي ندير الخير، منين تعود عندي 400 في جيبي ننصرها ونعدل لها. ها هي راهي. اما الهضرة ما تشري خضره، الهضرة ما كتشري خضره. تعاون، نقد نستغل منبري وندير نمره ولا نمرتين من نوامر الناس اللي تضروا ونقول حق الله يا الناس اللي في العيون ولا الناس في الداخلة ولا الناس في بوجدور ولا الناس في طنجه، يا دوك اللي في طنجه عاونوا وحدين مساكين راهم كانوا بانين بناء عشوائي ونهدم لهم، عاونوهم. ما تخاطب انت كاع الدوله، تعامل لا بانسانيه، تعامل لا بالانسانيه، لا بالمساعدات. كيف راك نشوفوا في موريتانيا، يعود انسان عنده الفضة ياسر يمشي يعاون الناس، ما يقول لا دولة لا دولتين. خلي عنك انت الانظمه.